Hello, who is speaking? Messi? Hi, hello Messi. Hi, hello, hello, hello يا ميسي، مرحبا، حبابك يا ميسي، حبابك، معك خالتك حق المؤتمر الوطني يا ميسي، كيف حالك؟ How are you? Me too. You don't speak? No problem, no problem. Spanish? Oh, I don't. My Spanish is not good. يا حليلك والله يا ميسي، كيف حالك يا ميسي؟ ان شاء الله تسلم ان شاء الله يا ميسي. والله يا ميسي ما قصرتوا معانا، يعني ما شاء الله يعني. انا عايزك يا ميسي يعني طبعا تشكر لي يعني تشكر لي كل الفريق بتاع برشلونه يعني. نحن طبعا، نحن يا ميسي طبعا هنا عندنا في المؤتمر الوطني نحن بنحب برشلونه. لا لا، الريال ما بنريده، بنحب الدولار. والله يا ميسي يا حليلك يا اخي، تسلم ان شاء الله. لا، الفنيله وصلت والله، اي والله لابسينها والله، هاي هاي هاي، والله الفنيله ملبوسه هاي، هذه ب10 اماراتيه. يا ميسي، شايفها هذه؟ معلش يا ميسي، انا طبعا محجبه، ما بقدر يعني اوريك 10 ظهري بورا، الحجاب طبعا عوره، خالتك يعني ما ممكن تتبرج. معلش يا ميسي، يا ميسي عليك الله دارك يعني في حاجه صغيره كده. شكرا على الفنيله، لكن طبعا عندنا طلبات ثانيه. عندي اولادي هنا ده داراك يعني ترسل لي تاني زي كداره، كداره برشلونيه كده، دايرة لي علي عثمان محمد طه، عشان يتمشى بيها في الطريق الغربي ده. وعليك الله يا ميسي، عشان ما يعني عشان شنو رصيدي ده ما يكمل يا ميسي، برضك ما تنسى لي نافع علي نافع. Yes, please, yes, good is good, good على good. عايز له العش بتاع كل يعني شنو ال grass, please, the grass of برشلونه football team, yes, the field to the camels of نافع علي نافع. Please برضو يا ميسي، عشان مكالمتي دي ما تكمل يا ميسي، عليك الله برضو عايزاك عندنا الوالي، the mayor of خرطوم، عبد الرحيم محمد سعيد، الدفاع بالنظر. احيانا احنا بنقول له اللمبي، احنا طبعا بنحب الهزار برضه في السودان لانه احنا كرماء. برضو عليك الله يا ميسي، عشان رصيد ما يكمل يا ميسي، دايرك برضه تجيب حاجات لامين حسن عمر، يعني كتب حقت Nile course للمدرسه حقاته دي. والله كلهم مشغولين، انا كلهم ما شاء الله في التجاره شغالين. طبعا يا ميسي we are Muslim. This is in the Islam, we تجاره. صلى الله عليه وسلم، الرسول صلى الله عليه وسلم, prophet is also in تجارة. All of us, we are تجارة. Yes, that is why أولادي كلهم شغالين في التجارة, business, yes. Please. انا عايزاك برضه لحاتم، حاتم مدير التلفزيون. He is now out of prison. برضه he need money, yes, money is good, yes. يا حليلك يا ميسي، لكن والله يا ميسي مشكور. بعدين بيجوا ناس مامون حميده وعبد الرحيم ده كلهم، يعني حتى كان لقيت لك بس بصين للخدر يجيبونا. اسلم عليه روماريو عليك الله.